السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحشتوني كتير كتير كتير، وطالت الغيبة. زي ما بتعرفوا في ناس كتيرة بتعرف اني مريت بأزمة نفسية، بس الحمد لله كله مر على خير. احب اطمنكم اني بخير وعلى خير. اليوم انا خرجت جنب البيت، آه، وقدامي منظر بياخد العقل، وكنت عاوزة يعني اتمشى شوية، وقلت ليه ما اعملش الفيديو ده مشان اطمنكم عليا. حبيت اشارككم المنظر ده الجميل ما شاء الله. وحبيت اتمشى شوية واشم شوية هوا نضيف، فجتني الفكرة اني اعمل الفيديو ده، واتمنى انه ينول اعجابكم. خليكم معايا نسمع صوت البحر. أحب صوت البحر. سبحان الله، في نبرة ألحانه تشعر بالأمان. ويدخل الفرحة في الوجدان. يمكنك التكلم معه، فهو أحسن مستمع لحد الآن. لن يعطيك إجابة ولا حتى سؤال، يجعلك تعيش بين أمواجه، ويسافر بك في كل مكان. وضروري طبعا فنجان القهوة قدام البحر. دي عادة من عاداتي. بصحتكم نشرب القهوة ونتكلم ندردش مع بعض. زي ما بتعرفوا، انا كنت ابتعدت شوية عن اليوتيوب. مش ابتعدت بس، يعني كحالة نفسية، ابتعدت عن الحاجات اللي كنت بعمل. بس الحمد لله. لازم تعرفوا اني روتين سوبر غزلان.
راجعة من تاني، وراجعة إن شاء الله بقوة وبحاجات جديدة إن شاء الله. وبحب أشكر كل أصدقائي على اليوتيوب اللي دعموني نفسيا وكانوا جنبي طول الوقت وغمروني بحبهم، الحمد لله. وإن شاء الله أنا كمان معاكم دايما في الخير، وبإذن الله إيد واحدة. حبيت أشارككم اليوم المكان ده، هو كاتم أسراري وكاتم أفكاري وكل حاجة. باجي دايما بقعد في المكان ده، وبحب أشكر كل الناس اللي انضمت لينا في جروب الشرفاء للشرفاء فقط، وعلى رأسهم الأستاذ أبو العز اللي أنا شخصيا حماني من كل شر. إنسان بيحب الخير وبيدي كل حق حقه، يا ريت الناس كلها تكون زيه. الحمد لله، بشكره جدا جدا، وبشكر كل المشرفين الساهرين على الجروب، واللي عاوز ينضم لينا أهلا وسهلا بيه. كلنا إيد واحدة لفعل الخير.